أيها الشعب، فبحيث أنا هو رئيسكم الجديد. رئيس على روحك يا بابا، في الدار هي الرئيسة، فهمت؟ يا ولا حويت، شكون فيكم الرئيس؟ أشكون الرئيس؟ وكذا الحمد لله. شكون يدق على الصبيح؟ اش بيك على الصبيح يا بوشوجة فما؟ يا مدام الجلاس لوطة يستنى في سنياجي. قولوا مازال راقد. يا مدام تخلي تو نفيقوا فيسع، حكاية ما تستناش يا rapide. باهي بالرهبة تو نفيقوا. ناجي يا ناجي يا ناجي يا ناجي قوم. يا زوحة شبيك؟ شبيك تعيط؟ فهمت الله، كنت نحلم روحي في المحكمة ومش نتحاكم وكذا، والله تفجعت. قوم قوم، ما عندك فين هارب من المشاكل، هاو الجلاس حشو بيك اكيد ويستنى فيك اللوطة. ربي يقدر الخير وكذا، هاي قل له اني هابط، فهمت الله. سناجي صباح خير. صباح خير يا جلس، اش فما زاد على الصباح وكذا، هكا لازم الفجعان كل نهار، فهمت الله. سناجي تو كلمني سي الحبيب وهاو جاي. اش فما لاباس؟ سناجي فما اوراق مسربه من مكتب المحاماة في بنما، وقالوا لي فما برشا سياسيين مجبودين فيهم، منهم انت ومدام فتحيه. واش دخلني انا وفتحيه وكذا؟ سناجي وقيل مدام فتحيه مرتب بتهريب اموال للبر الخارج. على كل سناجي هاو سي الحبيب جاي، هو مدير لجنة تقصي الحقائق والفساد، ومش يثبتوا في ال site internet نتاعهم، وكان طلع اسمك واسم مدام فتحيه موجودين راهم مش يهزوكم. يهزونا؟ نعم يا بابا. مدام فتحية قلنا كان ثبتت التهمة. ايش دخلني انا؟ هو رئيس وهو اللي لازم يتحاسب. يا هكا فهمت الله، هكا عاوز تقف معايا في محنتي وكذا، توا اللي انا الرئيس، فهمت الله. ما يهمنيش فيك، انت راجل وتتحمل الحبس، اما انا مراة ومانيش متاع تمرميد. يا دوحة تحمل مسؤوليتك، هكا بعد 23 سنة عرس تخليها بيا وكذا. انا خليتها بيك؟ امان يا ناجي. سيبني يا دوحة سيبني، انا لازم نتحمل مسؤوليتي وكذا، والحبس للرجال. أشكون الرئيس؟ هكا يا ناجي بعد ما كنت عبد نظيف، فهمت الله، تجبد اسمك في بنما انت ومرتك وكذا. سناجي وسع بالك تو، واللي مكتبه ربي تو يصير. اجلس عيط لي بوشوشه نوصيه ونقول له يرد باله على روحه قبل ما يهزوني وكذا. سناجي نثبت قبل، هاو جاي سي الحبيب ومدير لجنة تقصي الحقائق والفساد، وتو نشوفوا. السلام عليكم. يا سي الحبيب هيا حلوا في ساعة وشوفوا لي شنو الحكاية وكذا. الله يبارك يا سي الناجي. هيا سي محمود حل. اكتب رئيس الجمهورية سي الناجي، فهمت الله. شفما يا حبيب؟ لحظة يا سي الناجي لحظة. وطلع ما فم شيء، دوسيك نظيف يا سي الناجي. سلكت وكذا، ترى شوف فتحية حرم الناجي وكذا. كيف يا سي الناجي ما فما شيء. الحمد لله يا ربي وكذا، احنا عباد نظاف حبوا يردونا مجرمة وفهمت الله. اي يا سي الناجي نبقيك بخير وبرا احتفل. يعيشك يا سي الحبيب ويفرح قلبك وكذا. يا عزيزي ايا مبروك علينا. بعداش يا توحة بعد ما خليتني وحدي، فهمت الله. لا يا عزيزي لازمك تقولي ميرسي على خاطر عملت عملة انا وبوشوشة ومنعناك. شعملتو زاده؟ تو سي الناجي هذا حد مخك، انا نخليهم يهزوك normal انت. يا ودي شعملتو قل لي؟ تي بيراتينا ال site تاع بنما. بيراتيتو ال site وكذا. يا دوحة مالا في الاخر طلعنا نظاف، فهمت الله. كل شيء نظيف يا عزيزي. حتى هو الناجي الرئيس وكذا. لا يا بابا انا هي الرئيسة. أيها الشعب، فبحيث أنا هو رئيسكم الجديد. رئيس على روحك يا بابا، في الدار هي الرئيسة، فهمت؟ يا ولا حويت، شكون فيكم الرئيس؟ أشكون الرئيس؟